بيبتدي فيلمنا لما مايكل بيجيله رسالة على بريده الإلكتروني بيكون فيها فيديو بيظهر فيه أعز أصدقائه كريس وهو بيعمل حاجات غريبة تحت تأثير المخدرات، وكمان بيستلم لوكيشن بمكانه. فبيودع مايكل زوجته وبيتوجه للنقطة اللي موجودة في الخريطة علشان ينقذ صاحبه. بيوصل مايكل وبيقابل كريس وبنعرف إن هو اللي بعت له البريد، لكنه ما بيفتكرش بسبب المخدرات. فبيطلب مايكل منه إنه يدخل مصحة ويتعالج، لكنه بيرفض وبيبان إنه متأثر وكمان وحيد ومش معاه غير الكلب ده. وده اللي بيخلي مايكل يطلع مسدس صاعق من جيبه ويصعقه، وكمان بيربط ايده بسلاسل وبيعرفه انه هيفضل مربوط 7 ايام لحد ما يبطل مخدرات او يروح لمركز التأهيل. وبيسيبه وبيروح للمتجر علشان يجيب له اكل. وهو طالع بيظهر 3 وبيبصوا عليه. بيتصل بجينيفر مراته وبيعرفها ان كريس وافق يعمل تأهيل وهو هيفضل معاه اسبوع لحد ما يتعالج. ولما بيرجع مايكل بيديله الحاجات وبنعرف انه سرق الكلب بتاعه، علشان كده بيرجعه مايكل لصاحبه. وبالليل بيطلب كريس من مايكل مخدرات، لكنه بيقوم وبيديله فاكهة ومية. وفي اليوم التاني بيصحى مايكل وبيحط مية في الكوباية، لكن كريس بيقوم وبيحاول ياخد منه المفتاح علشان مايكل يصعقه تاني. وبيجيلهم 2 كانوا صحاب مايكل وكريس في المدرسة، وبيظهر انهم تجار مخدرات وعاوزين حاجة ليهم مع كريس، لكن مايك بيقف وبيرفض يدخلهم. ولما بيمشوا بينزل تحت السلم علشان يدور على الحاجة بتاعتهم، لكنه بيلاقي صندوق فيه صور غريبة بالابيض والاسود. فكريس بيقول له انا لقيتهم جنب البيت الحجري. وبالليل بتظهر واحدة عند الشباك، فمايك بيقوم مخضوض، لكن كريس بيقول له ان عيادة الصحة العقلية قريبة من هنا والمرضى بتوعها بيفضلوا يمشوا طول الليل. وتاني يوم بيرجع بيل وميجا وبيطلبوا مخدراتهم من كريس، فبيعرض عليهم مايكل شيك بكل اللي على كريس، لكنهم بيطلبوا المخدرات وبيرفضوا الشيك. بس بيمشوا لما بيجي ال3 اللي كانوا قاعدين وقت ما مايكل خرج من السوبر ماركت. بيقول تشارلز وده واحد منهم ان مايكل وكريس قاعدين في بيته، فبيعرض عليه مايكل فلوس علشان يفضلوا 5 ايام لحد ما كريس يتعالج. وبيلاقي مايكل بواقي البيت الحجري، وكمان داخل الفرن بيلاقي اسطوانات تسجيل كتير وجهاز تسجيل. ولما بيسمع الصوت بيلاقي شخص بيتعرض لهجوم، وكمان بيلاقي فيديو. فبيعرض الفيديو وبيكون في 2 شكلهم غريب جدا وكمان وشهم متغطي بالدم. وبيكتشف ان كريس ما بعتلوش الفيديو ولا الخريطة اللي جابته هنا، وكان ايميل تاني. والصبح بيلاقي مايكل كتاب قدام الباب وبيروح لتشارلز علشان يدفع له الفلوس، لكن تشارلز بيقول له انا عاوزكم تمشوا. فبيسيبه وبيروح المكتبة. بيلاقي رف الكتب اللي بيكون الكتاب تبعهم، وكمان بيلاقي شريط تسجيلات فيه صور. ولما بيعرض الصور بيظهر شخص بايد مقطوعة، واخر صورة فيهم بيكون مشنوق. وفي تاني يوم بيصحى مايكل وبيلاقي ورقة شفافة على صدره، فبيطبقها مع الصور اللي لقاها كريس وبيروح للمكان اللي في الصورة. فبيلاقي شريط فيديو تاني وبيرجع وبيسمعوا مع كريس، وبيكتشفوا انهم هما اللي في الفيديو وقت ما بيكون مايكل وصل. فبيرجع مايك للأوضة اللي فيها التسجيل وبيلاقي مجلة مكتوبة باللغة الفرنسية. فبيروح لتشارلز وبيسأله عن الأوضة، وبيعرف ان الأوضة كانت متأجرة لطلاب فرنسيين من اللي كانوا موهومين بحكايات وخرافات. ولما بيرجع بيلاقي كريس مع تيدي السمسار، لكن مايكل بيمشيه لانه نصاب. وبيطلب من كريس يشوف الفيديو اللي وصله على البريد مرة تانية، لكنه بيلاقي تصوير لمشهد لسه حاصل من شوية وقت ما كان بيطلب الفيديو من كريس. بيستغربوا الاتنين وبيحسوا انهم اتجننوا زي بالظبط، بس كريس بيقول له انها الاقمار الصناعية. وبيل وميجا بيضربوا الكلب بالنار وبيقتلوه كتحذير علشان ياخدوا المخدرات اللي مع كريس. فبيدفنوا مايكل وبيمشي لحد ما بيوصل لكهف بيلاقي فيه لوحات غريبة على الحيطة، لكنه بيتخض لما بيلاقي واحد نايم جوه الكهف. فبيرجع وبياخد القلادة اللي كانت على الكلب وبيكون فيها عنوان لصاحب الكلب. فبيروح علشان يقوله. بيقابل بايرون وبيعرف انه فرنسي، وكمان كان بيبحث مع الطلاب اللي معدات التسجيل والتصوير بتاعتهم موجودة في الأوضة، وبيقول له انهم اختفوا في يوم من الأيام بسبب غير معروف. وبيكون بايرون لقى ورق معاهم بيتكلم عن الموجات الصوتية، فبيقول ان الطلاب كانوا بيدوروا على وحوش. وكمان بيقول لمايكل ان القصص بتروى لفهم اللانهاية. بيسيبوا مايكل وبيرجع للبيت علشان يلاقي كريس عور نفسه في دراعه، فبيعالجه. وبيفوق تاني يوم وبيلاقي سكينة وكمان منحوت على الجدار صورة شبه اللي كانت على حيطة الكهف. فبيقول لكريس انه قابل بايرون واتكلم معاه، وكمان ان كل اللي هم فيه ده ليه نهاية. لكن كريس بيقول له مش هروح لأي مراكز تأهيل، وبيطلب منه يفكه. بيفقد مايكل الأمل وبيوافق يفكه علشان
علشان يشتغل جهاز عرض الصور، وبيعرض صور لكريس وهو ميت، ومايكل بيكون في تابوت. وكمان بيشتغل فيديو على اللابتوب بيصور اللحظة اللي هم فيها. وبيتقدم الوقت شوية لحد ما بيجي بيل وميكا، وبيفضلوا يضربوا فيهم لحد ما بيموتوهم. فبيقول مايكل ان كل اللي بيحصل لهم ده وراه نهاية القصة. بيهربوا من الشقة بسرعة وبيمشوا لحد ما بيلاقوا مخدرات بيل وميكا جوه عربية. فبيرجع مايكل ويحطها في الشقة علشان يلاقيها بيل وميكا، وبيدخلوا للعربية بيلاقوا شريط تسجيل جوه العربية، ولما بيشغلوه بيسمعوا فيه تشارلز وصاحبه. بيدخلوا للبيت وبيضربوا النار عليهم ببندقية وبيحرقوا الشقة. بيحس مايكل انه ما ينفعش يمشي، وكمان مش هيعرف يرجع للشقة مرة تانية. بيمشي مايكل وكريس لحد كوخ بيلاقوا فيه علبة افلام، وميكا وبيل بيوصلوا للبيت وبيكسروا عربية مايكل. فبيفتح العلبة وبيلاقي فيها صور ليهم، وبيشوفوا فيها وهم واقفين بالليل قدام البيت، وكمان في نار طالعة قدامهم. فبيستنوا لحد بالليل، وبيجي تشارلز مع صاحبه وبيضربوا بيل وميكا بالنار وبيحرقوا بيهم البيت. وبيظهر المشهد اللي ذكرناه من شوية. علشان كده بيوافق كريس انه يروح مركز اعادة التأهيل، وبيعرفوا ان قصتهم ليها نهاية سعيدة. وبتتحول الكاميرا لمنظور الشخص الاول وقت ما بيكون في وحش بيقوم من النار، وكريس بينزل على ركبته وبيعتذر له وبيسأله هل ينفع اجربها بطريقة تانية. ولحد هنا بينتهي فيلمنا. بتمنى منكم تعملوا لنا لايك وتشتركوا معانا في القناة وتفعلوا جرس الاشعارات علشان يوصل لكم كل جديد. ولو انتم على الفيسبوك ما تنسوش تعملوا فولو وتستنوا اجدد الفيديوهات اللي هتنزل. دمتم في امان وسلام. سلام.